تحياتي للجميع، يسعد مساكم. اليوم أصدقائي الإصحاح 40 من سفر التكوين. الإصحاح 40 أصدقائي، حتى التوراة نفسها مش راح تفهمها إلا من خلال سفر ياشر، لأنها اختصرت كثير من سفر ياشر. يعني على الأقل 80% من سفر ياشر هذا الإصحاح اختصر، وأجى القرآن اختصر المختصر. يعني أيضا أجى القرآن لخص كلياته في أقل من 3 آيات، والباقي كلياته كلام من سفر ياشر. تحياتي لكم. الإصحاح 40 الآية الأولى: وحدث بعد هذه الأمور أن ساقي ملك مصر والخباز أذنب إلى سيدهما ملك مصر. الخباز أصدقائي اللي هي ذا هأفي، اللي هي وهأبا، يعني فاكهة وأبا اللي في القرآن معناتها فاكهة ومخبوزا. وشرحنا لكم الخطأ اللي هم عملوه لأنه موجود في سفر ياشر أصدقائي. والخبز كان فيه حصى، والساقي كان على كأس العصير تبعه أو الواين تبعه كان عليه ذباب، فمشان هيكم أخطأ. فسخط فرعون على خصييه رئيس السقاء ورئيس الخبازين، فوضعهما في حبس بيت رئيس الشرط في بيت السجن، المكان الذي كان يوسف محبوسا فيه. جماعة احنا قرأنا هذا الإصحاح امبارح ولا نغطاه؟ قرأناه امبارح من اليوم الإصحاح 41. أنا متأسف، احنا في الإصحاح 41. وحدث الإصحاح 41 من سفر التكوين أصدقائي الآية الأولى: وحدث من بعد 2 من الزمان أن فرعون رأى حلما وإذا هو واقف عند النهر. قلنا يوسف أصدقائي انحبس عمره 18، الآن عمره 28، يعني ضايله 2 كان لما فسر أحلام عبيد فرعون أو خدام فرعون، ونسي الساقي، نسي لمدة 2 الحلم زي ما انتم راح تشوفوا في التوراة أو في القرآن راح ينذكر بشكل بسيط والأحداث بشكل بسيط، أنه صار حلم وفرعون طلب مين يحله وقالوا له يوسف. لكن هو في سفر ياشر أصدقائي التفاصيل عليه جدا كبيرة جدا وساع. فرعون راح يطلب من مفسرين الأحلام، راح يعطوه كذب تفسير وهو يكتشف انه كذب، وبعد ذلك يجيب ناس آخرين ويكذبوا عليه بكذب آخر، فهو يكتشف أيضا انه كذب، لدرجة انه أصدر قرار بقتل كل المفسرين الأحلام في مصر. فهون الساقي بيتذكر يوسف وبقول له انه كان معنا واحد في السجن وفسر الحلم تبعنا والحلم تحقق. وايضا لما يوسف بحقق له الحلم اصدقائي، وكأنه فرعون مباشرة صدق يوسف ومباشرة عمله رجل عظيم. لكن في سفر ياشر أصدقائي تفاصيل كثير، وفرعون اختبر يوسف، اختبر، وبعد ذلك الله أجل يوسف وعلمه 70 لغة من أجل أنه يصعد الدرج لغاية العرش الفرعوني، وهو يسأله في كل لغة من لغات العالم ويوسف يجاوبه. يعني مرتبطة في بلبلة الألسن في بابل.
فالقصة الموجودة حتى في التوراة أصدقائي جدا جدا مختصرة. أنا راح أحاول أقرأ لكم بعض من سفر ياشر مع الآيات التوراتية والآيات القرآنية. وحدث بعد 2 من الزمان أن فرعون رأى حلما وإذا هو واقف عند النهر، وهو ذا 7 بقرات طالعة من النهر حسنة المنظر وسمينة اللحم، فارتعدت في روضة. وارتعت بترعينا. طبعا لكم تعرفوش عبراني أصدقائي، بعض الآيات بيجي فيها سجع كهان، وبعض الآيات بيجيش فيها، يعني بناء على الكاتب. يعني لو حضراتكم تعرفوا اللغة اللي مكتوبة فيها التوراة راح تقدروا تفرقوا بين وين. طبعا الترجمة مش موجود فيها هذا الكلام، الترجمة هي سرد، لكن في التوراة في العبري هي بعض النصوص هي شعر، يعني فيها سجع. إذا شاف 7 بقرات سمان أصدقائي حسنة المنظر وسمينة، وكانت بترعى في روضة. ثم هو ذا 7 بقرات أخرى طالعة وراها من النهر قبيحة المنظر ونحيفة، يعني رقيقة اللحم، فوقفت بجانب البقرات الأولى على شاطئ النهر. بقرة أصدقائي بالعبري هي برا بدون الكاف، يعني بقرات هي باروت، تعرفوا زي بيروت، نوع من أنواع الجمع في المنطقة، يعني. جمع مؤنث. شاطئ أصدقائي في العبري اليوم خوف، بالعبري الحديثي هي خوف، لكن قديما كانت شفت. شايفين صفات شفت، ويمكن كلمة شفت أجا منها كلمة شاطئ، يعني بعد ذلك مع التصحيف مع الوقت تغيرت الكلمة لشاطئ. هي شفت زي شفت الفم، إصفات هي أو. فأكلت البقرات القبيحة المنظر والرقيقة اللحم البقرات ال7 الحسنة المنظر والسمينة واستيقظ فرعون. طبعا هاي الآيات كثير ناقصة. شو ناقصة هين؟ إنه هي أكلت البقرات أصدقائي ولم تؤثر فيها، يعني ما سمنت ما تقدمت، يعني ظلت هي نفس المنظر. هذا اللي أخاف فرعون. مع الأسف الموضوع هنا مش موجود في التوراة الموجودة اليوم. ثم نام فحلم ثانية وهو ذا 7 سنابل طالعة في ساق واحد سمينة وحسنة، ثم هو ذا 7 سنابل رقيقة وملفوحة بالريح الشرقية نابتة وراءها، فابتلعت السنابل الرقيقة ال7 السمينة الممتلئة، واستيقظ فرعون وإذا هو حلم. الخوف اللي خاف منه فرعون أصدقائي من هاي الأحلام، مشان هيك هو أصر إنه يفهم هذا الحلم، إنه سواء السنبلة أو سواء البقرة النحيفة اللي أكلت البقرة السمينة لم تتغير، لم تنتفخ، يعني. فهنا كان السؤال شو اللي بصير؟ وكان في الصباح أن نفسه انزعجت، فأرسل ودعا جميع سحرة مصر وجميع حكامها وقص عليهم فرعون حلمه، فلم يكن من يعبره لفرعون. مفسرين الأحلام أو السحرة أصدقائي هو حرتمين، الكلمة حرتمين.
المفرد تبعها اللي هي حرث أو حارث، اللي إحنا صرنا نعرفه بالحارث. لو غيرنا حرف الحاء للهاء أصدقائي راح تكون هرتميم، بمعنى هاروت وماروت أصدقائي. وكلمة هاروت وماروت أصدقائي جربوا اقرأوها من اليسار إلى اليمين، جربوا. أنا بديش أقول لكم النتيجة، بدي أنتوا تشوفوا هاي النتيجة، لكن أنا بهمني إنه كلمة هاروت يعني السحرة أو مفسرين الأحلام. طبعا هاروت هي السحرة أو اللي بيكتبوا على المعابد، وماروت هم اللي يفسروا الرؤى. القرآن أصدقائي في سورة يوسف الآية 43 و44 و45 و46: وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ افتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. شوفوا كلمة تعبرون أصدقائي هي نفس الكلمة اللي موجودة في التوراة. من يعبر؟ التوراة العربية أصدقائي. وقالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. طبعا هاي من سفر ياشر أصدقائي، كلامهم هو بسفر ياشر. وقال الذي نجا منهما، هذول منهما اللي هم من عبيد الملك، اللي هو الساقي. تذكرين قصة الساقي والخباز؟ الخباز مات والساقي نجا. الآن تذكر الساقي في القرآن. قال الذي نجا منهما، والذكر هي المفروض والذكر بعد أمة أصدقائي، بعد القتل اللي حصل. أنا أنبئكم بتأويله فارسلوا. إذن أصدقائي هاي الآية راح نقرأها في سفر ياشر الآن، على أساس يكون عندكم معلومة منين سورة يوسف جابت هذا الكلام. والمصطلحات اللي استخدمها. يوسف افتنى في يوسف أيها الصديق. شايفين الاسم أصدقائي؟ أنا بدي إياكم تركزوا، الحلقة اليوم مهمة. افتنى في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. حنشوف أصدقائي الموضوع منين. طبعا كل اللي شايفينه السرد هو الموجود في القرآن أصدقائي. بعد ذلك جلس يوسف في السجن لمدة 2 حتى بلغ 12 من عمره، يعني في السجن. وبعدين بيجي على قصة إسحاق في سفر ياشر، بهمناش الموضوع، وموت إسحاق طبعا، والقسمة اللي حصلت بين إسحاق وبين يعقوب وأخوه عيسو. يعني عيسو أخذ المال ويعقوب أخذ الأرض. الآن هذا الحلم أصدقائي. في تلك الأيام بعد وفاة إسحاق أمر الله ودعا إلى المجاعة على كل الأرض. يعني المجاعة كانت صناعة إلهية. في ذلك الوقت كان فرعون ملك مصر جالسا على عرشه في أرض مصر، وجلس ليلا ويحلم. تذاكرين إنه أجا ولد لفرعون، بس خليكم ذاكرين إنه أجا ولد وعمل حفلة
مشان هيك استدعى الخباز والساقي من السجن أصدقائي، وبعد ذلك أعاد توظيف الساقي. يعني فرعون الآن عنده ولد بكر، وهذا الحلم بعد ولد البكر. الآن هو كان موجود في مكان وحلم، ورأى فرعون في حلمه وإذا هو واقفا على شاطئ نهر مصر، وفيما هو واقف إذا 7 بقرات سمان في اللحم وصالحة خرجت من النيل، وبعدهم 7 بقرات أخرى رقيقة اللحم ونحيفة جدا، وابتلعت البقرات ال7 النحيفة ال7 السمان، وما زالوا يبدون نحيفين كما في البداية. يعني أنا بدي تركزوا على هاي لأنه مش موجودة حتى في التوراة. واستيقظ ونام وحلم مرة أخرى، وإذا كانت 7 سنبلات متناغمة ممتلئة وجيدة، ونمت بعدهم 7 سنبلات دقيقة تحترقها ريح الريح، يعني يابسة، وابتلعت الحبوب الرقيقة الممتلئة. واستيقظ فرعون من حلمه، وحدث في الصباح أن الملك تذكر أحلامه، وتأثرت روحه كثيرا بأحلامه. فسارع الملك وأرسل ودعا جميع سحرة مصر والحكماء، فجاءوا ووقفوا أمام الملك. فقال لهم الملك: حلمت أحلام وليس لها مفسر. قالوا للملك: أخبر عبيدك بأحلامك فنسمعها. فأخبرهم الملك بأحلامه، فأجابوا وقالوا جميعا بالإجماع للملك: عاش الملك إلى الأبد، وهذا هو تفسير أحلامكم. هذا التفسير الكذب اللي قدموا له إياه أصدقائي الكهنة في البداية. البقرات ال7 الصالحة التي رأيتها ستولد لك 7 بنات في الأيام الأخيرة، والأبقار ال7 الشريرة التي تأتي وراها وتبتلعها، وترى كعلامة أن البنات اللواتي ولدن لك سيموتن جميعا في حياة الملك. وما رأيته في الحلم الثاني 7 حبات كاملة وجيدة، تفسيرها أنه أنت تبني لنفسك 7 مدن في كل أرض مصر في آخر الأيام. وعندما رأيت 7 قشات تنمو وراءهم وابتلعتها، وترى عيناك كعلامة أن المدن التي ستبنونها كلها ستهلك في الأيام الأخيرة من حياة الملك. وحدثت هذه الكلمات ولم يميل الملك أذنيه إلى كلامهم، يعني الملك ما سمعش الكلام تبعهم ولم يلتفت إليها، لأن الملك عرف في حكمته أنهم لم يفسروا الأحلام بشكل صحيح. ولما فروا من الكلام أمام الملك، أجابهم الملك قائلا: ما هو هذا الشيء الذي كلمتني به؟ أليس كذبا يعني؟ ولكن من فضلك قل لي تفسير أحلامي الصحيح ولن تموت. طبعا بكلام الملك إلى الكهنة. فأمر الملك بعد ذلك وأرسلوا ودعوا حكماء آخرين، فجاءوا ووقفوا أمام الملك، وأخبرهم الملك بأحلامه، فأجابوه جميعا كحل أول. فغضب الملك وغضب جدا من ذلك. فقال لهم الملك: أنتم لا تقولون كذبا، يعني ألستم تقولون كذبا وأنتم تكذبون بكلامكم؟ فأمر الملك فصوتوا، يعني صاحوا في جميع أرض مصر قائلين نيابة عن الملك وشيوخه: أي حكيم يعرف ويفهم كيف يفسر الأحلام التي تأتي الملك يوما ما سيقتل. وإذا كان الرجل الذي يخبر الملك بتفسير أحلامه صحيح فسيعطى كل ما يطلبه من الملك. شايفين القصة قديش طويلة أصدقاء، قديش فيها تفاصيل. والقصة فيها يعني حل لصورة يوسف، لجميع الآيات تبعت سورة يوسف الموجودة في القرآن. قصة، لكن هي قصة أدبية أصدقائي، ويعني أنا أظن أن تقدست لأنها من أولى القصص الأدبية في العالم.
المهم وجاء جميع حكماء أرض مصر أمام الملك وجميع السحرة الذين في مصر وجوشن ورمسيس وتحفن حاس والغجر وكل حدود مصر، ووقفوا جميعا أمام الملك، وكل البارثيين وجميع رؤساء وعبيد الملك اجتمعوا من جميع مدن مصر وجلسوا جميعا أمام الملك. فأخبر الملك أحلامه أمام الحكماء وجميع الرؤساء وكل الجالسين أمام الملك، فدهشوا من المنظر. وجميع الحكماء الذين كانوا قبل الملك انقسموا إلى أجزاء كثيرة في تفسير أحلامه. أجابوا منهم على الملك قائلين: البقرات السبع الصالحة 7 ملوك سيقفون على مصر من نسل الملك، والأبقار السبع الشريرة 7 أمراء يقفون فوقها في آخر الأيام والفساد. المهم كل هذا الكلام كان مش الحل اللي بده إياه فرعون. شوفوا النص ما أطوله أصدقائي. هاي كمان تفسيرات، وبعضهم يقول للملك. شوفوا قديش التفسيرات كانت. المهم الملك بالآخر أمر الملك قال لهم: صيحوا في مصر أن يموت جميع الحكماء وجميع السحرة في مصر وألا يحيا أحدا منهم. كلهم كذابين، يعني اقتنع الملك أنه كلهم كذابين. وقام رؤساء طغاة الملك وأخذوا جميعا سيوفهم وبدأوا يضربون أقواس مصر وحكمائها. وبعد ذلك نزل رئيس خادم الملك فسجد للملك وجلس أمامه، فقال رئيس الخدم للملك: عاش الملك إلى الأبد، وتكون مملكته عظيمة في الأرض. لقد جلدت أو عاقبت خادمك في تلك الأيام لمدة 2 عام، ووضعتني في الاحتجاز أنا ورئيس الخبازين، وكان معنا في حفرة عبد عبري اسمه يوسف. رئيس الطباخ يعني حبسه لأن سيده غضب منه ووضعه هناك في السجن، وخدمتنا هنا. هنا بتفسر لك أصدقائي القرآن ليه رجع على قصة زليخة ويوسف بعد هاي الأحداث، لأنه الخادم هين قص هاي الأحداث من جديد على الملك. واضحة؟ وحدث عندما كنا على أهبة الاستعداد، حلمت الأحلام ذات ليلة أنا ورئيس الخبازين، كل واحد حلم كتفسير لحلمه، وسنأتي ونعرض على ذلك الخادم في الصباح يعني الحلم، وسوف يفسر لنا أحلامنا كل ما حله لنا حلمه بالطريقة الصحيحة. يعني كان تفسيره لأحلامنا صحيح وتحقق. وحدث عندما حل الأمر لنا أن كل كلامه لم يسقط على الأرض. والآن سيد الملك، لا تقتل كل شعب مصر من أجل لا شيء، لأن هذا العبد لا يزال مسجونا في بيت رئيس الطباخ سيده في السجن. إذا كان الملك صالحا فسوف يرسل إليه ويأتي أمامك ويخبرك بتفسير الحلم الذي حلمت بأن يكون صحيحا. للناس اللي بيستغربوا، خصوصا اللي كتبوا كثير في سورة يوسف إنه ليه رجع، خصوصا المسيحيين لما بيناقشوا المسلمين، ليه رجع في سورة يوسف يحكي القصة؟ هو كان بيحكيها من هون أصدقائي، إنه الساقي أعاد ذكرها على يوسف، على الملك. فسمع الملك كلام الخادم وأمر الملك بعدم إعدام حكماء مصر، فأمر الملك عبيده أن يحضروا يوسف أمامه، فقال لهم الملك: لا تخوفوا لئلا يخاف ولا يعرف كيف يتكلم. فذهب عبيد الملك إلى يوسف وأخرجوه من الحفرة، وحلقه عبيد الملك وغير ثوب سجنه وجاء أمام الملك. ويجلس الملك على كرسيه في ثياب ملكية، أفود في أفود ذهبي، والشريط الموجود عليه يتلألأ، والزمرد والياقوت والعقيق يتلألأ، وكانت كل حجارة المجد على رأس الملك مشتعلة. وتعجب يوسف كثيرا من الملك، والعرش الذي يجلس عليه الملك مطلي بالذهب بحجارة العقيق، وهو 70 درجة. إذا أصدقائي كان أهم إشي في النص، خصوصا سفر ياشر،
إنه 70 درجة. رقم 70 أصدقائي كبرناه كثير، وهو 70 درجة. 70 درجة أصدقائي هي مقابل بلبلة الألسن في بابل، إنه كان 1 ضد 70، يعني الله اختار بني إسرائيل من بين 70. أيضا راح نشوف إنه يعقوب راح ينزل على مصر في المستقبل مع 70 نفس. أيضا المجلس الكبير تبع المسيح كان من 70 شخص، و77 و700 و7000 ما دام فيها رقم 7 إذن هي مقدسة أو فيها رائحة التقديس. وراح تكتشفوا انه اللي كتب سفر اعمال الرسل ايضا لم يقرأ التوراة اصدقائي، انه مش ذاكر بالاصحاح 7 أو 8 بيقول انه ابائنا يعني نزلوا على، او يعقوب نزل على مصر مع 75 نفس. طبعا هذا يتعارض مع التسلسل تبع رقم 70، والتسلسل طويل انا بديش اذكره كله لكن التفصيل طويل. لكن هون بالذات 70 درجة تبعت فرعون في لها معنى وإلها طعم ورائحة ومذاق أصدقاء، فمشان هيك حافظوا عليها. وجاء حكمهم في كل أرض مصر، كل رجل جاء ليتكلم الملك وإن كان الرجل أمير، ومهما في نظر الملك صعد إلى الملك على العرش إلى الدرجة 31 ونزل الملك إلى الدرجة 36 وتكلم. يعني العرش تبع الملك تبع فرعون أصدقائي كان من البداية من يوسف لغاية الملك كان 70 درجة. كان أي حد بده يجي يتكلم مع الملك الموضوع تبعه يعني يحكي فيه في حكمة أو في ترجمة أو في فن أو في أي شيء يحكي فيه والملك ينزل. أكثر واحد صعد في تاريخ مصر لغاية يوسف 31 درجة، والملك نزل مشان يسمعه للدرجة 36، يعني اضطر الملك انه ينزل لعنده للدرجة 36. وهذا السلم او هذا الدرج اصدقائي مهم جدا، وراح يذكركم ايضا في سلم يعقوب اللي احكينا فيه في الحلقات السابقة. المهم عرفتوا الدرج وعرفتوا عرش فرعون. الآن يوسف الله راح يعني الحكماء راح يقولوا لفرعون إنه كل اللي جربتهم في اللغات، يعني أكثر واحد أحكم واحد عندك أكبر حكيم وصل للدرجة 31. راح تكون تجربة يوسف إنه حطوا على الدرج وتنشوف لأي درجة راح يصعد مشان نقدر نقيم الحكمة تبعته. فيوسف يصعد 70 درجة، يتقن 70 لغة أصدقاء. هذا موجود في النص هون، يعني أنا بختصر لكم إياه. موجود في النص هون، والنص هذا أصدقائي بتلاقوه في صندوق الوصف في الفيديو تحت تحت الفيديو، يعني في اليوتيوب للي حابب يستزيد من قصة يوسف. وأنا هاي القصة أصدقائي راح أرتبها وأضبطها وأطبعها كتاب، اللي هي يوسف في التوراة وفي القرآن وفي سفر ياشر. يعني راح نترجم سورة يوسف والمصادر تبعتها، وأنا وين ما الآية ماخذة أنا راح أحط الآية في سفر ياشر. هنا بيشرح انه اهمية السلم. شوفوا وجاء حكمهم كل رجل فهم
أن يتكلم بكل اللسان 70 وصعد 70 درجة وصعد وكلم حتى جاء أمر الله. وكل رجل لا يكمل 70 يصعد إلى الدرجات حسب العدد الذي يعرفه ويفهم الأمر. هذا اللي أنا شرحت لكم إياه، إنه الدرج عبارة عن 70 درجة. في كل درجة لازم يتكلم بلغة مختلفة لغاية ما يشوف لأي لغة كم لغة هو يحفظ. بوقف عند هاي الدرجة الملك بينزل عنده بيحكي. وأحكم واحد راح يكون اللي بيصعد 70 درجة. المهم الفرعون بكله سمعت عنك إنك حكيم وإنك بتفسر الأحلام بشكل صحيح. فأجاب يوسف فرعون قائلا: فرعون سيخبر حلمه الذي حلمه لأن الله ليس له حلول. فأخبر فرعون يوسف بأحلامه وحلم البقر وحلم السيكان يعني القمح. فاستطاع الملك أن يتكلم. الآن أصدقائي في الصفحة 160 من سفر ياشر يقول: ولبس روح الله يوسف. بتذكركم أيضا روح الله لبست ناس آخرين. بتذكركم في الروح القدس. بتذكركم بكثير شغلات اللي تم استخدامها بعد ذلك من هذا النص. كثير أمور هسه بنشوف اللي تم استخدامها أيضا في المسيحية. ولبس روح الله يوسف في ذلك الوقت أمام الملك، وكان يعرف كل ما سيأتي على الملك من ذلك اليوم فصاعد. يعني الآن السكينة أصدقائي لبست في يوسف. النبوة بمعنى مفهوم عند اليهود اللي هي شخينة أو السكينة. وعرف تفسير حلم الملك عن الحقيقة وتكلم أمام الملك. ووجد يوسف نعمة في عيني الملك، وأدار الملك أذنيه وقلبه وسمع كل كلام يوسف. وقال يوسف لفرعون: لا يظن الملك أن حلمين يعني هن حلم واحد، لأن ما أراد إله السماء أن يفعله في كل الأرض فقد أظهر للملك في حلم. يعني الخطة الإلهية الله ورجك إياها في الحلم، والحلمين هن عبارة عن حلم. وهذا هو تفسير حلم الأبكار السبع والحبوب السبع الصالحة 7 سنوات، والأبكار السبع والحبوب السبع السيئة 7 سنوات. إنه حلم واحد. 7 سنوات قادمة، 7 سنوات عظيمة في الأرض كلها، وبعد ذلك ستأتي 7 مجاعات تليها مجاعة شديدة جدا، وكل هذا الشبع سينسى من الأرض، وستهلك المجاعة جميع سكان الأرض. وعن سنوات الحلم للملك: كان هذا صحيح جدا والله سريع في عمله. والآن أنصحك وأخلص روحك وأرواح سكان الأرض من شر، وأخلص روحك وأرواح سكان الأرض من شر المجاعة. يعني هو المخلص. ولغاية اليوم اليهود بيعتبروا أن يوسف هو منقذ مصر لغاية هاي اللحظة، أنه هو المخلص كان لمصر في هاي المجاعة. سوف تبحث في كل مملكتك عن رجل حكيم وحكيم جدا يعرف كل كلام الملكوت. الملكوت أصدقائي ذكروا المصطلحات. وستجعله يخرج ويدخل كل أرض مصر، ويضع ذلك الرجل الذي تجعله مسؤولا عن مصر رئيسا تحت يده، ويجمعون كل طعام السنين الجيدة القادمة، ويجمعون الحانة ويضعونه في كنوز موظفيك، وتحتفظون بهذا الطعام ل7 أيام من المجاعة، ويجري لكم ولشعبكم ولكل أرضكم، ولا تدمروه وكل أرضكم بالمجاعة. وأيضا يأمر جميع سكان أرضك أن يجمع كل إنسان من حبة حقله من كل طعام السنين ال7 الصالحة، ويعطوهم في كنوزهم، أي يعني يكنزوهم لكي يجدهم في أيام المجاعة ويعيشون فيها. يعني يجمعوا الأرض لمدة 7 سنين خزنوا، وبعد ذلك لما تيجي المجاعة كلوا مما خزنتم. هذا هو تفسير حلمك
للبر، وهذه هي النصيحة لإنقاذ نفسك وأرواح جميع عبيدك. فأجاب الملك وقال ليوسف: من يقول ومن يعلم أن كلامك صحيح؟ هنا هو السؤال أصدقائي، ليه الفرعون بده يصدق تفسير حلم سيستغرق 14 سنة؟ يعني 7 سنين كويسات و7 سنين عجاف، 14 سنة أصدقائي. فقال يوسف للملك: هذه آية لك من كل كلامي، لأنه صحيح، وإن مشورتي جيدة لك. الآن شوفوا يوسف كيف راح يكمل. اسمعوا جيدا، هذا الكلام مش راح تسمعوه إلا عندي. قال له: اتذكروا أيضا الآن اللي بقرأه في نبوءات أشعياء أصدقاء، وربطوها في نبوءات أشعياء. قال له: هو ذا امرأتك تجلس على الأزمة في هذا اليوم، وقد أنجبت ابنا وأنت تفرح به. قال له: امرأتك راح تلد ولد في اليوم اللي راح تبدأ فيه العد، يعني ل7 سنين، وأنت بتفرح في هذا الولد. ويحدث عندما يخرج الطفل من بطن أمه ويموت ابنك البكر اللي قلنا لكم تذكروا أصدقائي في بداية الدرس، الذي ولد لك قبل 2 سنين، وتعزي الطفل المولود لك اليوم. يعني قال له يوسف إن مرتك راح تلد ولد أنت راح تفرح فيه، لكن مع الأسف ابنك اللي قبل 2 لما نسيه ساقي، طبعا خلفت مرته وعمل حفلة، الولد هذا البكر راح يموت وراح تتعزى فيه. المهم يوسف قال كل هذا الكلام للملك وسجدوا له. الآن بدنا نشوف كيف إن النبوة تحققت. لما خرج يوسف من وجه الملك جاءت هذه الآيات: أن يوسف تكلم الملك في ذلك اليوم، ولدت الملكة ابنا في ذلك اليوم، وأبلغ الملك بابنه وفرح. ولما خرج المبشر من حضرة الملك وجد عبيد الملك ابن الملك الأكبر يسقط على الأرض ميتا. المهم أنا معلم بالأحمر أصدقائي. حينئذ عرف الملك أن كل كلام يوسف الذي تكلم به صحيح. طبعا هذا الكلام مش موجود في التوراة أصدقائي، ومش موجود في القصة، فمشان هيك كثير بيجوا يتفزلكوا عليكم. يعني كيف الملك صدق يوسف؟ أكيد الملك أجا وحي من الله. يعني كيف بده يصدق تفسير حلم بده يستغرق 14 سنة؟ لكن سفر ياشر يعني النص الأدبي الأساسي كان واجد حل للقصة، كان واجد قصة تحل القصة أو المعضلة الموجودة في بعد ذلك. المهم الملك بالآخر بيقول: لا يوجد مثله رجل حكيم في كل الأرض. الآن أصدقائي بالنسبة للدرج في الصفحة 162: فأجاب جميع الرؤساء الملك قائلين: أليس مكتوبا في أديان مصر: لا يملك أحد في مصر ولا يكون ملكا، بل من يعرف كل لغة الناس. يعني الملك المفروض يكون بيعرف 70 لغة، يعني لا يمكن يكون ملك إلا إذا عرف 70 لغة. والآن سيد الملك هذا الرجل العبري سيتحدث اللغة العبرية فقط، وكيف يمكننا تغيير رجل لا يعرف لغتنا أيضا؟ لكن من فضلك ارسل إليه وسيأتي أمامك، وأرجوك جربه في كل شيء. يعني جيبه وحطه على الدرج تبع التجربة، وعندما تراه ستفعل ذلك. فقال الملك: أفعل ذلك غدا. وحسن تكلم. فخرج جميع الرؤساء أمام الملك في ذلك اليوم. وفي تلك الليلة، هاي المعجزة أصدقائي، أرسل الرب أحد ملائكته الذي يخدم أمامه. يعني بيسموهم ملائكة الخدمة، اللي هم السرافين أو الشرافين أو الأشراف.
وجاء إلى أرض مصر إلى يوسف ووقف ملاك الرب فوق يوسف، وإذا يوسف كان مستلقيا في الفراش ليلا في بيت سيده في الحفرة، لأن سيده قد أعاده إلى الحفرة من أجل امرأته. يعني رد أعاده للسجن طبعا من أجل امرأته، فأجى الملاك على يوسف في السجن. للحظة الأخيرة أصدقائي يوسف الله يعنف يوسف. أصدقائي يوسف هو بداية جلاء مصر، الجلاء إلى مصر، يعني هو أول المجليين من بني إسرائيل في مصر، يعني هو يمثل الجلاء ويمثل الخلاص. قصة يوسف هي قصة التوراة، هي قصة الله أصدقائي. كل الوقت وانتم معي تذكروا أنه قصة يوسف هي قصة الله، هي قصة بني إسرائيل كلها موجودة في يوسف. والآن في ذلك اليوم وفي تلك الليلة أرسل الرب أحد ملائكته الذي يخدم أمامه وجاء إلى أرض مصر إلى يوسف. يعني وين نزل هذا الملاك كمان جاء إلى أرض مصر؟ في حد فيكم عنده جواب؟ أين ينزل الملاك من السماء أولا؟ وين كان سلم يعقوب أصدقائي؟ تمام، اللي جاوب في بيت إيل جوابه صحيح. إذا عادة الملاك ينزل في بيت إيل وبعدين يذهب إلى المكان أو إلى العملية اللي لازم يسويها. وكلم ملاك الرب يوسف وعلمه كل لغة الإنسان في تلك الليلة، ودعا اسمه يوسف، بمعنى يزيد أو جمع. الآن هذا الاسم اللي بيمثل دوره في الحياة. من الآن كيف يعقوب سماه إسرائيل وبلش دوره كإسرائيل، اليوم سماه يوسف، أي سيجمع من أساف، مش من يزيد. الآن من الجمع، اسمه الآن في هذا النص من الجمع وليس من الزيادة. يعني الآن سماه يوسف أي سيبدأ يجمع الأموال، يجمع المحاصيل، يجمع. فذهب عنه ملاك الرب واستلقى يوسف في مرارة، وتعجب يوسف من المشهد الذي رأى. وفي الصباح أرسل الملك إلى رؤسائه وعبيده فجاءوا جميعا وجلسوا أمام الملك، وأمر الملك أن يحضر يوسف، وذهب عبيد الملك وأحضروا يوسف إلى فرعون. وأمر الملك وصعد يوسف درجات العرش، وكلم يوسف الملك بكل الألسنة بكل لسان. فصعد يوسف وكلم الملك حتى جاء أمام الملك بدرجة 70 وجلس أمام الملك. تكبير! اللي معاه فرد 14 طوخ، تكبير! ففرح الملك كثيرا على يوسف، وفرح جميع وزراء الملك مع الملك عندما سمعوا كل ما قال يوسف. كان من الأفضل في نظر الملك والوزراء أن يعهدوا إلى يوسف نائبا للملك على كل أرض مصر. فكلم الملك يوسف قائلا: لقد نصحتني أن أوكل في كل أرض مصر رجلا حكيما ليخلص الأرض من المجاعة بحكمته. والآن بعد أن أبلغتهم بكل هذا وكل ما تكلمت به، لا يوجد رجل حكيم وحكيم مثلك في كل الأرض، ولا يدعى اسمك بعد بيوسف، لأنك إن فك اسمك فستكون الثاني، يعني مش الثاني، يعني الملك الثاني، وحسب أكلك كل كلام ملكوتي يخرج ويأتي معه، كما سيأخذ عبيدي وخدامي من تحت يدك فرائضهم التي ستعطي لهم كل شهر، وكل شعوب الأرض سوف ينحنون لك.
فقط في العرش الذي سيكون أعظم منه. يعني فقط عرشي هو اللي راح يكون أعظم من عرشك. بعد ذلك أصدقائي إصحاحين بيتكلموا عن الحفلات اللي عملها الفرعون ليوسف، والمناداة وسجود أهل مصر. كل من لم يسجد ليوسف قطعوا ركبته، مات. ولما انحنى، طبعا هاي في 163، ولما انحنى جميع المصريين ليوسف للأرض قالوا عاش الملك وعاش المشناه يعني الثاني، وجميع سكان مصر يسجدون على الطريق ذهابا وإيابا، ويسجدون ويفرحون في كل طبل ورقص والقيثار أمام يوسف. ورفع يوسف عينيه إلى السماء من الحصان وصرخ. أصدقائي تذكروا طوبى تبعت المسيح. أنا بقرأ الآية هاي مشان اللي بيقولوا لنا التطويبات المسيحية. قال طوبى لمن يقيم من تراب، يعني يقوم من تراب الروث الذي يقيم الفقراء يا رب الجنود. طوبى للرجل الذي يتوكل بك. الآن 164 راح نروح لزواج يوسف، لكن راح نرجع للتوراة. الآية 9 أصدقائي، ثم تذكروا النص اللي قرأناه الآن، النص تبع التوراة. ثم كلم رئيس السقاة فرعون قائلا أنا أتذكر اليوم خطاياي. فرعون سخط على عبديه فجعلني في حبس بيت رئيس الشرط أنا ورئيس الخبازين، فحلمنا حلما في ليلة واحدة أنا وهو، حلمنا كل واحد بحسب تعبير حلمه، وكان هناك معنا غلام عبراني عبد لرئيس الشرط، فقصصنا عليه فعبر لنا حلمينا، عبر لكل واحد بحسب حلمه. شوفوا القرآن استخدم كلمة عبر أصدقائي. هي بتر. وكما عبر لنا هكذا حدث. ردني أنا إلى مقامي، وأما هو فعلقه اللي هو الخباز اللي تم تعليقه، والساقي تم إعادته لوظيفته. فأرسل فرعون ودعا يوسف. شوفوا قديش مختصرة التوراة من سفر ياشر. فأسرعوا به من السجن، فحلق وأبدل ثيابه ودخل على فرعون. فقال فرعون ليوسف حلمت حلما. المهم، فأجاب يوسف قائلا ليس لي الله يجيب بسلامة فرعون. فقال فرعون ليوسف، يعني أنا كنت واقف على الشط وسبع بقرات طلعت من المي، 7 بقرات الله و7 بقرات عجاف. ثم يعني المهم، فأكلت البقرات الرقيقة والقبيحة البقرات السبع الأولى السمينة، فدخلت أجوافها ولم يعلم أو يعلم أنها دخلت في أجوافها. يعني أنا قرأت النص مشان تفهموا إنه هاي الآية أصدقائي الصعبة أتخيل صارت سهلة. كانت تعني إنه البقر ما تغيرش، يعني رغم أنها بلعت السبعة السمان بقيت كما هي عجفاء. طبعا بعد ذلك أحكى له السنابل. فقال يوسف لفرعون حلم فرعون واحد، يعني الحلمين، حلم السبلات وحلم البقرات هو حلم واحد. والله هو بده يخبر فرعون بما هو صانع في 14 سنة القادمة. طبعا البقرات السبعة هي 7 سنين، والسنابل السبعة الحسنة هي 7 سنين، هو حلم واحد.
والبقرات السبع الرقيقة القبيحة التي طلعت وراءها هي 7 سنين، والسنابل الفارغة أيضا 7 سنين. فبجاوبوا هو ذا 7 سنين قادمة شبعا أو شبعا، اللي هي شيفع أو شيبع. بعدها عندنا كلمة شبع، يعني الواحد فيكم لما بوكل بقول أنا شبعت، هي نفس الكلمة، هي الشبع. راح يكون شبع جدول يعني كبير بكل أرض مصر، ثم تكون بعدها 7 سنين جوعا رعاض. فينسى كل الشبع في أرض مصر ويتلف الجوع الأرض، ولا يعرف الشبع في الأرض من أجل ذلك الجوع بعده، لأنه يكون شديد جدا. وأما عن تكرار الحلم على فرعون مرتين فلأن الأمر مقرر من قبل الله، والله مسرع ليصنعه. يعني الله أعاد لك الحلم مرتين، مرة في البقرات مرة في السنابل، لأنه رسالة إلك، لأنه الله مستعجل بده يعمل هذا الجوع. فالآن لينظر فرعون رجلا بصيرا وحكيما ويجعله على أرض مصر. يفعل فرعون فيوكل نظارا على الأرض ويأخذ خمس غلة أرض مصر في 7 سنين الشبع. هاي الخمس أصدقائي تشريع الخمس الأول. طبعا في الإسلام أصدقائي الخمس اللي هو عشر، بعد ذلك لما بتيجي شريعة العشور راح يكون يعني عشر لله وعشر للرسول أو لبيت النبي، فعنا 20 اللي هم الخمس. لكن المشايخ في الآخر عملوا كل الخمس إلهم، يعني باعتبار العشر تبع الله والعشر تبع عبد الله كله فات بالطون. المهم إنه فرض الخمس على غلة الأرض. فيجمعون جميع طعام هذه السنين الجيدة القادمة ويخزنون قمحا تحت يد فرعون طعاما في المدن ويحفظون. فيكون الطعام ذخيرة للأرض ل7 سنين الجوع التي تكون في أرض مصر، فلا تنقرض الأرض بالجوع. إذن لو سألنا النبوة هاي أصدقائي، هل هي نبوة يوسف ولا هي نبوة فرعون؟ هذول 14 سنة. السؤال لخيالكم طبعا، وأرجو أنكم دائما تسألوا للمؤمنين، يعني الحلم تبع فرعون والنبوة اللي كانت موجودة فيه، هل كان لفرعون أم كانت ليوسف؟ فحسن الكلام في عيني فرعون وفي عيون جميع عبيده، فقال لفرعون لعبيده: هل نجد مثل هذا رجلا فيه روح الله؟ هاي اللي هي روح الله اللي حلت على يوسف في السفر اللي قرأناه قبل. في حدا من أولاد يعقوب فيه روح الله غير يوسف؟ راح يكون فيه طبعا يهوذا. قال هاي الآيات: تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون، ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون، ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. لغاية الآية 49 من سورة يوسف. المهم الفرعون بيقول له: أنت تكون على بيتي وعلى فمك يقبل جميع شعبي إلا إن الكرسي أكون فيه أعظم. يعني أعطاه كل شيء إلا عرش الملك. يعني كان يوسف هو باعتبار الملك المتنفذ في أرض مصر لمدة 80 عام أصدقاء. الآن يوسف عمره 30 ويوسف بموت عمره 110 سنين لمدة 80 عام.
يوسف كان ملك مصر. ثم قال فرعون ليوسف: انظر قد جعلتك على كل أرض مصر. وخلع فرعون خاتمه من يده وجعله في يد يوسف وألبسه ثياب بوز ووضع طوق ذهب في عنقه. هاي دلائل الملك أصدقائي، العرباية تبعت الملك اللي العربة والخاتم والثياب وطوق الذهب في عنق يوسف. وأركبه في مركبته الثانية ونادوا أمامه: اركعوا، وجعله على كل أرض مصر. يعني هو مختصر الموضوع، لكن جوهر القصة لسه موجود، لكن باختصار كبير. أصدقائي، هل هن فقط مركبتين كانوا في مصر؟ يعني هل كانت فقط مركبة الفرعون ومركبة يوسف؟ طيب لما يوسف مات أبوه ووداه مراكب 40 مركبة، من وين أجيب؟ نعم، يوسف صنع كل مال الملك 40 ضعفا. يعني إذا كان للملك كيلو ذهب، كان ليوسف 40 كيلو ذهب. إذا كان للملك عبد، كان ليوسف 40 عبد. يعني يوسف كان ملكه أعظم 40 مرة من ملك الفرعون. قال فرعون ليوسف: أنا فرعون، فبدونك لا يرفع إنسان يده ولا رجله في كل أرض مصر. فدعا فرعون اسم يوسف تصفنات فعنيح، وأعطاه أسنات بنت فوطي فارع كاهن أون زوجة، فخرج يوسف على أرض مصر. والله أنا إلي خاطر أوقف هون أصدقائي، لأنه عند الآية 45، لأنه هذول الآيات بحاجة لشرح بعدين. هو مش مطولين إحنا، يعني ضايل عنا 6-7 آيات، لكن راح نوقف لغاية الآية هاي، أو لا راح نكمل. أوه. المهم أصدقائي، أسنات هي ابنة فوتيفار. فوتيفار كان خصي الملك، كان ما بيخلفش. يوسف خالها. نعم. راح نقرأ النص بالحلقة الجاي. آية 45. المهم فرعون غير اسم يوسف أصدقائي لصفنات فعنيح. ما بعرفش أنا معنى الاسم هذا أصدقائي. هذا الاسم بحاجة للمصريات يترجمون لنا إياه. صفنات فعنيح، مر علي الاسم بس أنا ناسيه يعني. وأعطاه أسنات بنت فوطي فارع كاهن أون زوجة، فخرج يوسف على أرض مصر. هون مش موضح من هي أسنات. أصدقائي، أسنات هي بنت أخت يوسف دينا.
أبوها هو شخيم ابن حمور اللي اغتصب بنت يعقوب بطريقة ما، وصلت لفوطيفارع اللي هو كان الكاهن. كان كاهن وكان خصي، يعني بخلفش، وزوجته بتخلفش، فتبنوا البنت ويوسف أخذها. المهم كان يوسف ابن 30 سنة لما وقف قدام فرعون ملك مصر، فخرج يوسف من لدن فرعون واجتاز في كل أرض مصر، وأثمرت الأرض في 7 سنين الشبع بحزم، يعني زيادة عن اللازم. فجمع كل طعام ال7 سنين التي كانت في أرض مصر، وجعل طعاما في المدن، طعام حقل المدينة الذي حواليها جعله فيها. وخزن يوسف قمحا كرمل البحر كثير جدا حتى ترك العدد، يعني لغاية ما بطل يعد. هاي أصدقائي نقص التفاصيل في سفر ياشر. كل هاي الأمور المبهمين أصدقائي هي بالتفصيل في سفر ياشر. وولد ليوسف ابنان قبل أن تأتي سنة الجوع. خليكم ذاكرين أنه قبل أن تأتي سنة الجوع. ولدتهما له أسنات بنت فوطيفارع كاهن أون. ودعا يوسف اسم البكر منسي أو منشي. ليه؟ لأن الله أنساني كل تعبي وكل بيت أبي. يعني هذا منسي شكر لله لأنه نساني كل اللي أنا عبرته لغاية ما صار عمري يعني 32 33 سنة. ودعا اسم الثاني إفرايم قائلا لأن الله جعلني مثمرا في أرض مذلتي. لكن أول شيء شوفوا إفرايم، لو غيرنا الفاء لباء راح تكون إبراهيم، قريبة جدا من إبراهيم. أيضا إفرايم هي جمع، فيها الياء والميم تبعت الجمع. الكثير منهم بيقولوا إنه الاسم كان دلالة للآية اللي احنا وقفنا عندها سابقا، اللي بتقول عندما قال إبراهيم لله، يعني كان بده يناقشه في أهل سدوم وعمورة، واستغرب إنه الله بتجاوبه لما قال له مثلا لو فيها 50 صالح، فالله قال له مش راح أهلكها. فإبراهيم قال مش معقول هذا الكلام، أنا تراب ورماد. يعني ما دام الله جاوبني إذا يعني أنا البداية وأنا النهاية. عادة التراب أصدقائي هو اللي فيه كل الإمكانيات، يعني شو ما بتزرع فيه بيطلع، لكن الرماد هو النهاية. ثم كملت 7 سنين الشبع الذي كان في أرض مصر، وابتدأت 7 سنين الجوع تأتي كما قال يوسف، فكان جوع في جميع البلدان، وأما جميع أرض مصر فكان فيها خبز. قال الملك، طبعا سورة يوسف الآية 50، فقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة التي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إن راوتن يوسف على نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أن راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين، ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. هاي من التلمود أصدقائي الآية. قال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. هذا من سفر ياشر. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. طيب أصدقائي، نصيب برحمتنا من نشاء هاي عايدة على فرعون ولا على الله؟ إلكم هاي الآية 56. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. طبعا يتقون كلمة بحاجة لمحاضرة لحالها، ذلك الكتاب لا ريب فيه. المهم نرجع للتوراة. ولما جاعت جميع أرض مصر وصرخ الشعب إلى فرعون لأجل الخبز قال فرعون لكل المصريين اذهبوا إلى يوسف والذي يقول لكم افعلوا. سلم المصريين في إيد يوسف. تعالوا نشوف يوسف شو راح يعمل في المصريين. كان الجوع على كل وجه الأرض وفتح يوسف جميع ما فيه طعام وباع للمصريين. باع أصدقائي. واشتد الجوع في أرض مصر وجاءت كل الأرض إلى مصر إلى يوسف لتشتري قمحا